اقول اليوم ميلادك، اليوم ميلادك، اليوم ميلادك حرت شهدي لك. اليوم ميلادك حرت شهدي لك، من فدوى روح لضحكتك واغدي لك. اليوم ميلادك حرت شهدي لك، من فدوى روح لضحكتك واغدي لك. صارت قديمة الشمعة مو للحلوات، صارت قديمة الشمعة مو للحلوات، لازم أنزل نجمة وتضوي لك، لازم أنزل نجمة وتضوي لك. منورة الرشيد البلوى سجاوة كلش حلوة. منورة، خلينا نسمع من الجمهور. ها اي، منورة الرشيد البلوى، منورة الرشيد البلوى سجاوة كلش حلوة، منورة الرشيد سجاوة كلش حلوة. ببيتكم ظلوا وبعد لا تطلعين، بس أشرة احنا نجيب ونودي لك. اليوم ميلادك حرت شهدي لك. صار هالشهر سجة توزع جواز، بما انه قال استاذ عمر. اي سمعوا هذا الدامي. اقول لما قريت ابيات، لما قريت ابيات عنداني غاية، لما قريت ابيات عنداني غاية، حتى انتم تجيبون كلكم هدايا. صح لسانك. فدوى العمر، تستاهلين تستاهلين. تريدين هديه؟ النجمة الضوي، لو الشمعة لو الذهب. اني اريد هديه انه اني كل سنة اكون ويا اروع ناس، وتتحقق مو بس امنياتي، تتحقق كل امنياتكم، وان شاء الله يا رب الله يطول بعمركم. انا كلش اشكرك فدوى العمر، شكرا لك والله. تستاهلين تستاهلين. خلينا نجيب انت كمل ملك شغل، تقدم اغنية غير ويا روح.